السلام سلام، معكم مروان بشار في فيديو جديد من بلايص جديده، Crédit du Maroc اللي déjà درنا عليها des vidéos، ولكن ما كملتش فيها بحكم ان ما كانش اقبال على هاد ال playlist هادي. ولكن اليوم انا جيتكم بفيديو جديد اللي غادي نديرو فيه يعني شرح كامل على البطاقة ديال موزايك ديال Crédit du Maroc، المزايا والعيوب ديالها وشنو ممكن اننا نديرو بها. اولا، البطاقة ديال Crédit du Maroc كتجينا مع pack موزايك اللي هما كيقولوا free، ولكن هو صراحة ماشي free، هو متبوع بواحد petite assurance اللي كتكون الثمن ديالها كيتراوح بين 120 درهم سنويا. هاد البطاقة هذه كتجينا من فيزا بميزه ال contactless، ممكن اننا نسحبوا بها يعني من اي شباك اوتوماتيكي ديال اي بنكه، ماشي فقط ديال Crédit du Maroc. كما قلت، البطاقة كيجي ال plafond ديالها هو 3000 درهم في اليوم و 4000 درهم في الاسبوع، يعني البطاقة ما صالحاش الناس اللي باغيين يخرجوا الفلوس بزاف. كما قلتها وكنعاودها ديما، كنجرب عاد كنجي نعطيكم المعلومه. بطاقة موزايك راه مديوره للشباب، يعني عرض ديال الشباب، يعني راه ما مديروش الناس اللي باغيين يديروا حساب فابور ويتخباو وصافي. يعني هذا الحساب هذا راه ما يصلحش لكم الا كنتو باغيين تخبيو فلوس. المزايا ديال الاخوان هي انه يعني ال 3D Secure كتخدم في اي site في المغرب كما بغا يكون، جوميا، كنزاب، Cash Plus. بغيتو تشحنوا Cash Plus، المهم 3D Secure عمرها غادي تشوفها كدوز لكم عاديه. ديما كيطلبوا لكم ال code ال vérification اللي كيجي مع 3D Secure. كما قلت، البطاقة كتجينا من شركة فيزا بال contactless، ال plafond ديالها هو 3000 درهم في اليوم و 4000 درهم في الاسبوع، و تطبيق يعني stable ما فيهش شي حاجه. هذه البطاقه، يعني البطاقة كتجي مجانيه، ما كيقطعوك عليها والو، ولكن مع الحساب كيتقطع لك 120 درهم. هاد البطاقة تقدروا انكم تخلصوا في TPE بدون ما تدخلوا الكود او لا اي حاجه، فقط كتجروا البطاقة بهذه الطريقة على ديك la machine، كتقطع البخي ديالكم. وهنا كيكون CVV. الاخوان، بزاف الناس كيقول لك فين كيكون CVV. كيكون في الظهر ديال البطاقه، كيكون هنا في هذه الجهة هذه، كيكون ثلاثة الارقام بوحديتهم معزولين هنايا. واحد اللعيبة اخوتي اللي جاني بليد يعني وصراحة ما عجبنيش في les guichets ديال Crédit du Maroc، واللي هو فاش كتدخل البطاقة ديالك في ال guichet وتمشي دير relevé de compte، وكيكون ال relevé باقي مثلا ما خرجش ديال الشهر، ال guichet كيخرج على الخدمه، كيطفى ال guichet، كتخرج لك la carte كيقول لك الشباك غير متوفر حاليا او خارج عن الخدمه. يعني كنتمنى ياخذوا هذه النقطة على محمل الجد يعني ويصلحوا هذا المشكل هذا، لان هذا المشكل صراحة راه غادي يخلي بزاف الناس يهربوا. مقارنه، انا علاش درت الحساب هذا؟ صراحة بسبب هاد ال CIH اللي ولات فيها مؤخرا شي مشاكل، يعني راكم كتشوفوا بزاف ديال الاقتطاعات، بزاف ديال الحوايج اللي ولاو بدون سبب. اللهم بدلوا البنكه، راه ماشي حساب فابور، باغي الخدمات اللي يكونوا efficaces. بطبيعة الحال هادو واخا غادي نخلص غادي ناخذ واحد الخدمات اللي في المستوى، وبطبيعة الحال يعني غادي نجربوا، غادي نعطيكم التجربة ديالي عن قرب. كما قلنا، هادو هما المميزات والعيوب ديال هذه البطاقة هذه ديال Crédit du Maroc. مازال ان شاء الله في قادم الايام غادي نديروا مقارنة بينها وبين البطاقات الاخرين ديال الابناك الاخرين، وغادي تكون واحد ال playlist اللي مزيانه ان شاء الله. هذا ما كان اخوان في هذا الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. الا عجبكم الفيديو واستفدتوا، ما تنساوش ديروا like للفيديو و subscribe للقناه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. قبل ما ننساش الاخوان، كيعطيو معاهم هذا البزطام، هذا بزطام فابور ديال Crédit du Maroc. هذا ما كان، تهلاو في راسكم.